مرحبا واهلا وسهلا. هاي تطبيقنا الاول راح يكون سميناه احنا عملنا create a new Flutter project سميناه example 1. راح نبلش مباشرة. الفكرة انه انت تقدر تتعامل مع اللي هو الكونتينر والكولوم والتكست ويدجت وتحفظ ترتيب البرنامج والتركيبات الاساسية للبرنامج، فيفضل تتابع معنا تحاول تطبق الكود الموجود معنا هون على جهازك. الكود ترتيب الاب كود مين رن الاب اوكي ماي اب stateless widget ماي اب اوكي لما convert للكونتينر هاي material app اوكي راح ندخل الثيم data primary source اوكي عندي colors dot green اوكي بعدين ننزل نيجي على home page اوكي راح نعمل new status widget نسميها home page status widget page. نحول الكونتينر الموجود عندنا هون إلى scaffold. هاي البنية الأساسية لأي تطبيق أنت راح تشتغل عليه بالفترة الأساسية اللي إحنا قاعدين نشتغل فيها فترة التدريب. أنت يفضل إذا تشتغل على هاي البنية اللي إحنا نشتغل عليها. أوكي السكافولد بياخذ أرباح title text example 1 اوكي جريت. طيب ننزل على البادي والبادي بتاع التطبيق اللي احنا بنشتغل عليه. البادي راح يكون عندنا في من بداية رايحين نعطيه بادينج حول الشاشة بادينج تاخذ بادينج في مسافة الأمان رايحين ناخذها حول الشاشة راح تكون 8 بكسل. بعدين بياخذ شايل كولوم اللي هو عمود كولوم بياخذ list of children. اوكي children الأولى راح تكون في عنا widget center widget. الثانية راح تكون عنا عبارة عن trainer اوكي trainer widget center راح تاخذ child text اوكي اللي هو pink هو النص اللي احنا رايحين نعرضه في التشايلد الاول اللي هو البينك. رايحين نعطيه برضه ستايل بعد الفاصله نعطيه ستايل للتكست تكست ستايل اوكي ننزل تحت نعطيه color
colors pink gray. نعطيه font size 26. اوكي، ننزل تحت على الكونتينر نعطيها الهايت 45. الويدث يكون عندنا دبل دوت انفينيتي بحيث تاخذ اكبر مساحة ممكنة، اكبر مساحة عرضية ممكنة. تمام. بعدين راح نعطيه اللون، الكونتينر راح نعطيها لون وراح نعطيها حدود. راح نعمل decoration box decoration اوكي. بعدين نعطيها الcolor colors dot pink وراح نعطيها برضو shade. احنا رايحين نعمل تطبيق يعرض درجات اللون الزهري shade 100. اوكي. بعدين تيجي على border radius circular نعطيها الزاوية راح تكون عندنا 8. ممتاز. طيب حاليا رايحين نعمل run للابليكيشن كنترول F5 نشوف النتيجة ايش راح تكون عندنا يعني مباشرة. اللي بتلاحظوا عندي هون انا بستخدم الويندوز، بعمل رن الابلكيشن على الويندوز، لانه انا بالنسبه لي بس اعمل الابلكيشن رن على الويندوز اسرع لي من انه انا اعمل له رن على الاندرويد. جهازي ما بتحمل الاندرويد ايميوليتور ثقيل كثير على الجهاز، فعشان هيك انا استخدم اعمل رن الابلكيشن على الويندوز. بشكل عام هي نتيجة واحدة، يعني سواء انت عملت له رن على الكروم او عملت له رن على الويندوز او عملت له رن على اللينكس او بغض النظر على اي او اس اي شيء، هي النتيجة واحدة. فالفكرة من فلتر انك انت كود واحد تستخدمه لمجموعة من الاجهزة. هاي النتيجة طلعت عندنا هون. رايحين نعدل على الشاشة شوي علشان تكون شبيهة بالهاتف. اوكي. فزي ما انتم شايفين هون عندنا موجود example 1 اللي هو التايتل هون، وعملنا بعدين كولوم هنرتب هي التشيلدرن رتبناهم فوق بعض. اذا شايفين بداية عندي سنتر اللي هي هون سنتر، تشايلد اللي هو سنتر، اخذ تكست واعطينا التكست ستايل، بالكونتينر اعطيناها الهايت 45 والويدث اخذت دبل دوت انفينيتي، وعندي الكلر اخذ كلر شيد 100 درجة اللون الزهري. البوردر زي ما انتم شايفين هون. حاليا كل اللي راح نعمله مجرد بس نسخ ولصق مش اكثر. نجي ننسخ من هون من عند الكونتينر الى السنتر، نعمل كوبي، ننزل تحت هون كنترول بي، نعدل على البينك 1 نعملها 2 والشيد 100 نعمله شيد 200. كنترول سيف، كنترول اس بتعمل كنترول سيف. لاحظ النتيجة موجودة عندنا هون. رايحين نعمل كمان واحدة اللي هي 3 كنترول في بينك 3 شيد 300 كنترول سيف. شوف النتيجة. الله على السرعة، رهيب. فلتر رائع، أنا معجب جدا بفلتر. البينك 4 شيد 400 كنترول سيف. هاي النتيجة رائعة جدا. خلينا نعمل على الخامسة كنترول في 5 هون برضو 5. احنا بس بنعدل درجة اللون تاعت الكونتينر وبنعدل على النص الموجود داخل السنتر. فعليا احنا عندنا كولوم زي ما احنا شايفين هون، كولوم برتب التشايلد بشكل عمودي. عندي سنتر وتحتها كونتينر، سنتر وجواتها تكست، وتحتها كونتينر، سنتر وجواتها تكست، وتحتها كونتينر، زي ما احنا شايفين عندنا في النتيجة هون. احنا خلصنا على الخامسة. ممتاز. كنترول سيف
اوكي ممتاز رائع جدا. طيب زي ما احنا شايفين النتيجة موجودة عندنا هون، كنترول اف كنترول سيف. فلذلك يعني الموضوع سهل، بس إذا أضفنا رايحين نعرض مشكلة حاليا، رايحين ندخل كمان لون، درجة لون، ونعرض مشكلة الحلقة الجاي إن شاء الله رايحين نحلها. رايحين ندخل كمان قيمة نعملها بينك 6 هي 600 شيء، كنترول سيف. لاحظ صار في عندنا مشكلة، إذا صغرنا الجهاز شوي بصير عندنا مشكلة. اقرأ الايرور الموجود تحت، عندنا 19 بيكسل اوفرلود انه لتحت. فالحلقة الجاية ان شاء الله راح نتعرف احنا كيف نحل مشكلة اذا كان في عندنا محتوياتنا يعني تتعدى الشاشة او اكثر من الشاشة ان شاء الله الحلقة الجاية. شكرا للمتابعة، بليز واذا سمحتوا لايك شير وسبسكرايب، وشكرا لكم. بتمنى تدعمونا في القناة.